أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض ما حدث لشابين في 3 أيام في منزل مسكون. شيء مخيف بالتأكيد أن تستيقظ من النوم لتجد شبحا عملاقا أسود ينظر إليك. هذا ما حدث مع فتى في 14 من عمره وابن عمه الذي يكبره ب4 سنوات فقط، أي في 18 من عمره، عندما نزل في منزل صديق لهم في بلدة بعيدة يقومان برحلة لزيارتها. كان يعرفان تمام المعرفة بأن هذا المنزل مهجور منذ زمنا، لكن ليس هذا بالشيء المهم بالنسبة لشابان لا يصدقان بما يسمى بالأشباح التي بدورها حاولت أن تثبت لهم وجودها. ففي الليلة الأولى سمع صوت امرأة تغني، وكان من الواضح أن الصوت يأتي من مطبخ المنزل الذي يقيمان فيه، لكنهما أقنعا نفسيهما بأن الصوت يأتي من خارج المنزل. في صباح اليوم الأول استيقظ الفتى صاحب 14 عام على رائحة طعام شهية تنبعث من المطبخ، فأسرع يهبط الدرج ليعرف ما نوع الطعام الذي أعده ابن عمه، لكنه وجد هناك امرأة مسنة تغني وهي تعد الطعام، وعندما رأته ابتسمت وهي تقول صباح الخير. لم يكن الفتى يعرف حقيقة ما يرى، لذلك رد عليها التحية وصعد ليسأل ابن عمه عن السيدة العجوز في المطبخ، واصطحبه إلى هناك ليريه إياها. لكن المفاجأة كانت بانتظاره، وهي أنه ليس هناك أحد في المطبخ والأواني كلها في مكانها. في الصباح التالي كان الفتى الصغير ذاهب إلى المرحاض فوجده مشغولا. جلس ينتظر حتى يخرج ابن عمه أو من كان يعتقده كذلك. مرت عدة دقائق دون أن يخرج من المرحاض، فنزل الفتى إلى الطابق الأول ليغسل وجهه في الحوض الموجود في المطبخ، لكنه فوجئ بابن عمه نائم في غرفة المعيشة أمام التلفاز. فزع الفتى وعاد مسرعا إلى المرحاض في الطابق العلوي ليجد السيدة العجوز وعلى وجهها الابتسامة نفسها، وقبل أن تلقي عليه تحيتها هرب إلى غرفة المعيشة حيث ينام ابن عمه الذي كان قد استيقظ، فقص عليه ما حدث معه وطلب منه أن ينام معه في الغرفة، ظنا منه أن هذا قد يجعل الأشباح لا يظهرون له. 4:00 من فجر اليوم الثالث استيقظ الاثنان على صوت باب الخزانة الموجودة في الغرفة ليجد أمامهم شيء هيئته كالإنسان، لكن لونه أسود لا يرى له أي ملامح، ويصل طوله إلى 3 أمتار تقريبا. ظل هذا الشيء واقف أمام الخزانة لثواني ثم اختفى داخل الجدار، وظهر ثانية أمام سرير إحداهما ثم اختفى مرة أخرى. وفي اليوم التالي تركا المنزل بعد أن قضي فيه 3 أيام لن ينسوها طوال حياتهم. شكرا لمتابعتكم وي. سنسعد باشتراككم بالقناة وإعجابكم بالقصة ومشاركتها وتعليقكم عليها. انتظرونا في قصة جديدة من وي.